المسجد. السلام عليك شيخنا، هناك طلاب يسلمون عليك من باكستان. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا بإخواني جميعا، وأرجو الله تعالى ويسألونني عن صحتكم. نعم. عفوا. ويسألونني عن صحتكم ما شاء الله. نصيحتي أن يثبتوا على صحتكم الطلب، صحتكم. وأقول لهم: عرفتم فالزموا. الزموا غرس العلماء، والزموا دروس المشايخ، واحرصوا على حفظ القرآن وحفظ كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا سيما حديث الأحكام. تحفظون عمدة الأحكام وبلوغ المرام، وتحفظون ما تيسر من القرآن الكريم. ثم ينبغي أن تتعلموا العربية. وعلامة جودة دين الرجل كما يقول الإمام أحمد أن يقبل على تعلم العربية. فالعربية نحبها لا لأنني عربي، ولا لأنها أنكم غير عرب. نحبها لأنها لسان الشرع، لأن نصوص كتاب الله وأحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم هي باللغة العربية، فاحرصوا عليها وتعلموها. وقللوا ما استطعتم من أن تتفقهوا عبر اللغة، أن تتعلموا الأردو وتنسون العربية. لا، الأصل في طالب العلم أن يتعلم لغة القرآن، وأن يكون ما شاء لسانه الله. مستقيما بلغة القرآن. هذه نصيحتي لإخواني. وأيضا شيخنا معك بعض المشايخ يسلمون عليك. عليهم السلام ورحمة الله وبركاته. وأرجو الله أن نلتقي كما التقينا مع أخينا فضيلة الشيخ عبد المنان الراسخ، وأرجو الله أن يكون له نصيب من هذا الاسم، وأن يرزقنا وإياه الرسوخ في العلم. وعلامة الرسوخ في العلم كما يقول الإمام الشاطبي في الموافقات: إن سئل طالب العلم عن شيء يبدأ بالقرآن. فالقرآن، فهم القرآن دلالة على الرسوخ في طلب العلم. وأرجو الله تعالى لإخواني هؤلاء إخواني المشايخ أن يجمعنا إما في عمان، وإما أن نجتمع عندكم في الباكستان. وأسأل الله أن ينفع بهم وأن يثبتهم. أقول لهم مذكرا نفسي وإياهم: أنتم على ثغر عظيم، كما أسند أبو إسحاق الفزاري في كتابه السير عن الإمام الأوزاعي رحمه الله تعالى. كان الأوزاعي يقول لطلبته: أنتم على ثغرة، فإياكم أن يؤتى الإسلام من قبلكم. أنتم على ثغرة، فإياكم أن يؤتى الإسلام من قبلكم. كونوا متوجهين لله جل في علاه، مخلصين في الإقبال عليه، متوجهين إلى يوم الآخر. ادخروا صنيعكم وأعمالكم بنية طيبة، واجعلوا الآخرة هي المقدمة على الدنيا، واثبتوا على ما أنتم الله عليه من أكبر، خير. الله أكبر. اثبتوا على ما أنتم عليه من خير. سبحان الله تعالى، الدنيا زائلة وفانية، ولا يبقى إلا ما يحب الله تعالى ويرضى. جزاكم ربي خيرا وبارك فيكم. بارك الله فيكم شيخنا وفيك. وكثر أمثالكم فينا، إياك، بارك جزاك الله الله فيك. خير.